مرحبا بكم معنا مشاهدينا في عدد جديد من برنامج موبيتاك. Comme d'habitude نتلاقاو كل سمانه باش نحكيو على جديد في عالم التكنولوجيا، les smartphones et les applications. بلا ما نطول عليكم، نروحوا tout de suite نشوفوا واش عندنا في la première rubrique موبي ماركت. هاد la semaine في موبي ماركت راح نحكيو غير على سامسونج، parce que les derniers jours، le 29 مارس 2017، تم الإعلان على آخر ما أنتجته شركة سامسونج à نيويورك، اللي هو le Galaxy S8 et le Galaxy S8 Plus.